La famille، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. او disponible عندي يونس Auto. الناس اللي سقساتنا ال Kangoo في la couleur noire، في la couleur les gris souris و gris argent، او disponible Kangoo Stepway 2024 zéro compteur، carte grise حاضره خويا، مباري لك في نهارك تديها معاك bien sûr. كيما راك تشوف معنا خويا، la couleur راهو حاضر دوك gris souris وال noir، عندنا تاني في ال noir ديال gris argent. بالك هاد السمانه ان شاء الله يدخل. شنو la famille، ال prix زاد شويه، هذرونا prix زاد. والناس اللي راهي تعيط لنا على ال prix تاع 443 خلصنا arrivage هذاك، خلاص ça fait longtemps. هاوليك خويا في النيلون تتركب بالاول. واش عندنا disponible؟ عندنا ال Rifter هذا مازالو disponible 2022 ماشي 49,000، نقي ما شاء الله. عندنا Clio Alpine اي سومه مليحة راهي ب 578، Alpine Grenado ناقصه شوية خاوتنا، هاي ب 578 2024 zéro compteur. عندك ال Duster la couleur ال gris souris، boîte auto، finition Journey، 2024 zéro compteur، carte grise حاضره. عندنا ال Expert هذا نهضرنا عليه 9 places 2021 ماشي 9000، ال vidange مازال ما لحقوش خاوتنا، جديد، l'état تاعو نقية ما شاء الله، يجي فيه les mâche-pieds، les barres de toit، ال cuir داخل، انا دايرين عليه فيديو، اللي يحب يدخل يشوف la page. ال Kwid خلاصت لنا la famille في ال gris argent وال noir، بالك غدوه ان شاء الله تدخل حبه كحلة. داخل عندنا Tiguan المحبوب او disponible في ال noir، في ال pack chromé وال pack noir. وال Duster عندنا تاني في ال gris nardo، يدخل هذا نبيع، يدخل غير غدوه ان شاء الله في ال gris nardo 2024 zéro compteur، boîte automatique، finition Journey. عندنا Taigo هذا la famille اللي هضرنا عليه moins 3 ans، moins 3 ans 2023 ماشي 24000. La famille، هذا اللي راهو يدير في les commentaires prix 520 ما كاش منه، هذا واحد فارغ شغل قاعد يدير prix وخلاص. La famille، prix تاعو عيطوا نقول لكم ال prix، parce que درنا prix تاعو قال لك بزاف واني شاري غالي، درنا ال prix تاعو، درنا prix بزاف شباب. عيط لي خويا في تليفون نقول لك prix ما كاش كاع مشكل، معمر مجمول. مرحبا بكم. Volkswagen Taigo 2023 R-Line معمر المجمول ماشي 24000، la couleur في ال noir، المجمول كامل بسم الله ما شاء الله. خويا عندك الجونطة في الكبيرة في ال noir، عندك ال phare المجمول، ال xénon LED، عندك les antibrouillards، R-Line في la 40 ما شاء الله خويا. R-Line المجمول تاع المجمولي فيه la gueule mort، ال mains libres، R-Line مطروزة خويا ما شاء الله. نوضوع خويا عندك park assist automatique bien sûr، frein manuel، R-Line في ال volant، cockpit، عندك الكاميرا، هاو ال coffre تاعك، climatisation automatique، toit ouvrant، ما شاء الله. من اتساع مليح تاع عائلة ما شاء الله. هذه تجي essence. La famille هذه تجي فيها موتور 1.0 110 chevaux turbo bien sûr ما شاء الله. او disponible عند يونس اوتو سيد حمدين. مرحبا بكم. الناس اللي راهي تعيط لنا كيما هذا خونا قال لك ما راكش ت répondi، علاش خويا؟ والله غير سمح لنا بزاف بزاف الناس اللي تعيط لنا على l'expert ما قدرناش répondi، راهم زوج نوامر la charge شوية سمحوا لنا. عفسه واحدة اخرى دوك نفهم خويا كامل واش فيه واش ما فيهش، ولا عجبك خويا عيط لي، ما تحب تسقسي حاجة واحدة اخرى répondi لك خويا، ما كاش كاع problème، انا في الخدمة تاعكم. شوف خويا هذا Expert Peugeot 2021 ماشي 9600. واش فيه كامل؟ فيه les marchepieds les barres de toit، هذا يجي joli vert. الناس اللي تقول لك لا لا خويا هذا ماشي مجمول وشريته هنا في يا خويا شوف مني نعرف نخدمو البيجو من 2020 هذا جديد هو يجي joli vert، سما لا جا فيه jaune معمره جونطه المعمره هذاك يجي مركبين اخويا حسب ما نعرف كل واحد كيفاش، كاين يجيبو من تما d'origine وشنو هذا يجي حتى 2024 انا نجيبو فيه ويجي joli vert كي l'Expert كي ال Jumpy، كل واحد كيفاش يجي. ديازال 2 لتر 150 chevaux six vitesses، زايدين les marchepieds les barres de toit، واني دار فيديو عليه قلت لكم فيه ال cuir. الناس اللي قالت ال cuir تاعو مش شباب خويا كل واحد ال goût تاعو، هذا مولا مركب له ال cuir تاع عجبو هاد la couleur قول له بدلها. هاي ليك الحاضر خويا ما كاش كاع مشكل، مرحبا بك. يجي 9 places six vitesses وفيه الكاميرا هادي مركبة ماشي d'origine، parce que كاين اللي يجي فيه l'écran باش نعرف باش ما نغلطوش مع خاوتنا، كاين اللي يجي فيه l'écran. خاوتنا راهم شوف كانوا مساومينا 565 وراهو لاحق دوكا سمتو عطاونا 570، والبيع تاعو باذن الله راح يكون 575 مليون، ونحو لك حاجة خفيفة. ونعطي خويا ملاحظة مازال له 25 jours ويصفى، ما راهوش صافي دوكا. هذا 2020 هادي لي 3 مازال له 25 يوم ويصفى. تسمى كيما تساعدك خويا، تحب ارواح ندير لك وكالة، تحب خويا تديه يصفى ارواح نباريلك اللي تساعدك، ما كاش كاع مشكل. مرحبا بكم la famille عند يونس اوتو سعيد حمدين، وان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم.